احيانا نشوف ظروفنا فوقينا ونشوف الدنيا صعبه، بس بيبقى بيتهيألي معجزه او اختبار او نقله روحيه انك تخش تشوفه هو. فالرجاء اللي كان خايب يرجع يسترد، والايمان اللي كان مهزوز يرجع تاني، تحس ان انت تطمئن. يلا قولوا معايا، لانه يوجد رجاء. بيتهيألي بني كورح بيعلمونا درس في المزمور الحلو ده، الله لنا ملجأ، الله في وسطه، ما تخافش. لما انفتحت جوه في قلبي عيون النور، ملا عيني جماله، ملا عيني جماله وبهاءه اللي كان مستور. لما انفتحت جوه في قلبي عيون النور، ملا عيني جماله وبهاءه اللي كان مستور. لما انفتحت جوه في قلبي عيون النور، ملا عيني جماله وبهاءه اللي كان مستور. وسمعت قلبي لما لساني ما قالش كلام، وبعدها انفتحت في كل كياني ودان المجد والغنى والعظمة حوالين كرب. تيجي نقف قدام الرب ونقول له الكلمة دي، وتيجي نعظم مطروحة عند قدميه، والكل بيهتف ويسبح ويقول قدوس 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 الحمل الحمل الراعي اللي ناشني على كف ايديه. العدو العدو قد تم خرابوا بتنهدوه، والرب الجالس فوق عرشه لازال على العرش. العدو العدو قد تم خرابوا بتنهدوه، والرب الجالس فوق عرشه جعل حضور. وعديم القوة بقى قادر بالصليب يسوع، يعمل أعمال سيده الغالي ويعدي صدود. المجد والغنى والعظمة روحة عند قدمي، والكل هنا بيهتف والكل بيهتف ويسبح ويقول قدوس. الحمل الراعي اللي ناشني على كف ايديه، وملايكة له في ربوات واقفة ترفع شارو بمسرافين بجنحة ستة تهتف بمدينة، وملايكة له فرابات واقفة ترفع تسليم. شارو بمسرافين بجنحة ستة تهتف بمدينة، قدس قدس رب بالسبقوك ملك الملوك. أيوة السماء والأرض، السماء والأرض بتعض دم الذبيح. المجد والغنى والعظمة حوالين كرسي، وتيجي نعظمة مطروحة عند
أيوة والكل هنا والكل بيهتف ويسبح ويقول قدوس الحمل الراعي اللي ناقشنا على كف. يلا نشاور عليه يا يسوع انت يا يسوع انت الطريق والحق والحياة والخبز النازل من السماء مفيش غنى. اشكرك يا يسوع انت الطريق والحق والحياة والخبز النازل من السماء مفيش غنى. وانت اللي اتت وكمان الاتي رب الارباب ده الحق. وجلست وهتجلسنا بمجد مفيش في بهاء المجد والغنى والعظمه حوالين كرسي. وتيجان عظماء مطروحه عند قدمي والكل بيهتف ويسبح ويقول قدوس قدوس قدوس. الحمل الراعي اللي ناقشنا على كف ايديه. خليك واقف وغمض عينك دي قبل ما تسمع كلمة ربنا. غمض عينك قبل ما تسمع كلمة الرب. أشكرك لأنك النهاردة طمنتني يا رب في محضرك إنه الكبير لسه قاعد مكانه. مفيش حاجة تحصل من ورا ظهره ولا يتفاجأ. ماسك ولاده حتى لو الأرض اتزعزعت، حتى لو الجبال الحاجات اللي احنا مسنودين عليها ومستندين عليها وقعت وانهارت، هو موجود لا يكل ولا يعيا، يعطي المعيا قدرة ولعديم القوة يكسر شدة. ولا أشكرك، أشكرك لأنك لنا، أنت مش ضدنا يا رب. الله لنا ملجأ، ملجأ قوة شديد، معونة من عنده، السند من عنده. أشكرك لأجل حضورك يا رب، طمنتنا. بصلي أنك تطمن كل حد يا رب يشاهد الاجتماع حاسس أنه مهزوز. طالما ابن من ولادك وبنت من بناتك يا رب تعالى طمنهم، سكنهم في ستر جناحيك يا رب، خبيهم في مظلتك في يوم الشر يا رب. أشكرك لأنك لينا، لأنك معانا يا رب. رب بصلي لأجل كلمة بالروح القدس لابنك يا رب. بصلي يا رب أنك توطي السحاب علينا أكتر، ادينا أذان وقلوب مفتوحة يا رب، أذان وقلوب مفتوحة يا رب، ناخد الكلمة لينا يا رب. كلمتك كسهام تدخل قلوبنا تميز أفكار القلب ونياته يا سيد الرب. بشكرك لأجل محبتك وحضورك، ليك كل كرامة ومجد. آمين. تفضلوا اشتركوا.